عشقت قولتوني من الجنة خليته والنار ليس كلمة بطمع فيك نذور النجاة ثم النار أنا جارك ودخلت عيد من حق الجار ولو جار. الآن ننتقل إلى الشاعر أو مفاجأة عفوا شاعر هذا الملتقى الشاعر الصغير سنا، وسأستثني يعني ليس عبد الواحد مبروك أستاذ اللغة الفرنسية، الشاعر الأصغر سنا وهو طالب، الغريب فيه أنه طالب بشعبة الاقتصاد من شعراء طنطان الشباب، طالب بكلية الاقتصاد، فهو الشاعر الصغير سنا الكبير شعرا. نريد قصيدة واحدة وبعد ذلك عمر راشد طبعا. في حضرة الثورة لا نملك ثورات عربية وعربية، لا نملك إلا نقول ذكرى البلاد وذكرى الأرض تأخذ يا ثورة صنعت بالماء والشجر، سترحلون عن الدنيا بلا وطن وترجعون وما في الأرض من وطن. وبعيدا عن العذابات القومية، حبيبة في صباح العذر أتيت تحملني الجراح أبيا، ودمي بهذا الحب صار صفيا، كتبت عن قصص الغرام قصائدي ونسيت أني لم أزل منسيا، سأداعب الأقلام لمسة شاعر وأعود من زمن الحنين صبيا، قد عشت في هذا الوجود مكابدا ولم تذق طعم الهوى شفتي، قد عشت منسيا وشعري لم تطأ بنت فراه ولم يكن غزليا، عن أي حب أكتب الأشعار في هذا المساء، ومتى أحب متى أرى المخفية، إن الحبيبة للفؤاد نقاؤه وأنا لها كالطفل صرت نقيا. أين الحبيبة بات يذرفني الجوى، حسرات من بالوجد مات شقيا، وعزفت أروع ما حكى قلبي لها، أفغير شعري قد بدا محكيا، أو تبصرين أريجه متدفقا كالشعر في ورق الهيام نديا، يا طفلة سكبت بقلبي عشقها كالماء في نهر الدجى عسليا، أدمنت في هذا الوجود بأن أرى كل النساء مغربا مقصيا، ولم أطل منهن غير مواجعي إذ كنت رغم مواجعي قلتحيا. أنا لست أهوى بل أتوق إلى الهوى، أين الحبيبة كي ترى عيني، فيما مضى عرف الغرام سرائري وسمعت نبض القلب في أذني، وعلمت اسما للحبيبة قد بدا وشممت فيه عطرها الغزلية، كانت فتاة كالخيال عرفتها، كانت فتاة كالخيال عرفتها، وكنت أهدي بكرة وعشية، ولكم شربت من الغرام مراره، ولكم
سهرت من المساء مليا، ولكم تقطعت الدروب بمأملي، ولكم حييت بموطني منفيا. لقد كنت أختزل الغرام بدفتر جعل الغرام تدفقا شعريا، وكتبت حتى في صميم تولهي إذ كنت في هذا الهيام وفيا. أنا لم أقبلها فبي وجع وبي عيب الصفاء وقد عشقت زكيا. ما شئت أن أدع الملاحم تحتوي، ما شئت أن أحيا هوى حسيا. لم ألمس الجسد الرقيق لأنني ما كنت إلا عاشقا عرفيا.